السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في قناة كيوب تعليم تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا ليكسيك لاباج 184. غادي نشوفوا الصفحة 184 اللي عندكم فيها ايفالواسيون اي كونسوليداسيون سانتي مالادي. الوغ كيف ما العاده غادي نبداو غادي نقراو التمارين وغادي نجاوبوا على الاسئله. نبداو بالسؤال الاول. عطاوكم كومبليت لو تكست افيك لي مو سويفون، يعني عطاوكم ان تكست وعندكم بلايص خاويين وعطاوكم دي مو، يعني هاد لي مو اللي عندكم هنايا غادي نحاولوا نحطوهم في بلاصتهم. نبداو بالكلمه الاولى. عطاوكم فاريي، santé, l'énergie, l'eau, les dents, maladie, vêtements, repas ou équilibré. alors normalement هاد الكلمات كاملين راه كنا شفناهم في الدرس ديال ليكسيك اللي كنا درنا ديال سانتي مالادي. يعني دابا فاش وصلتوا الايفالواسيون اي كونسوليداسيون نورمالمون خصكم تكونوا عارفين هاد الكلمات هادو، ماشي مشكل. غادي نعاود نشرحوهم ومن بعد غادي نشوفوا بلايصهم في لو تكست. عندي فاريي هي متنوعه، كنقول شي حاجه فاريي يعني شي حاجه متنوعه. لا سونتي بيان سور غتكونوا عارفينها هي الصحه، لينيرجي هي الطاقه، لو حتى هو من المفروض تكونوا عارفينه الماء، لي دون حتى هما ساهلين الاسنان، مالادي الامراض، لي فيتمون الملابس، لو روبا ولا لي روبا هما الوجبات، و اكيليبري هي متوازنه. الوغ كما كنت ديجا وريتكم كيفاش كنحاولوا نحطوا هاد الكلمات اللي عندكم هنا. يعني اول حاجه كنديروها كنشوفوا فين هي الكلمه اللي في البلوريال وفين هي الكلمه اللي في السنجولير، يعني فين هي الكلمه اللي في الجمع وفين هي الكلمه اللي في المفرد، وكنشوفوا الكلمه اللي مذكر والكلمه اللي مؤنث. هكا كنتاكدوا باللي الجمل ولا الاجوبه ديالنا يكونوا صحاح. مثلا عندكم هنا فاريي، فاريي هذه كلمه مؤنثه. علاش؟ حيت عندي فيها او اكسون او، وهذه حتى هي اكيليبري حتى هي كلمه مؤنثه عندي فيها او اكسون او. فاهمين؟ عاوتاني عندي لي دون فيها اس، عندي مالادي فيها اس، وعندي فيتمون فيها اس. يعني هادي وهادي وهادي بلاصتهم فاش غنديرهم هنا خص ضروري الكلمات يكونوا في الجمع. الوغ غادي نبداو بور ريستي اون بون. شنو؟ باش نبقاو في شي حاجه مزيانه. هنا علاش كنهضروا على سونتي. ما نقدروش نقولوا بور ريستي اون بون مثلا غوبا، لا اون بون فيتمون. ما غاديش نديروا هاد فيتمون هنايا ولا مالادي هنا ولا لي دون هنا. بور ريستي اون بون santé, déjà عندي بون مؤنثه وكنقولوا لا santé حتى هي مؤنثه. alors pour rester en bonne santé il faut avoir une bonne hygiène corporelle. يعني باش نبقى في صحه مزيانه ولا زوينه il faut avoir خصنا ضروري تكون عندنا une bonne hygiène corporelle. alors hygiène corporelle حتى هي ديجا شرحناها في الدرس. l'hygiène هي النظافه الجسديه، كوربوريل شي حاجه عندها علاقه بالكور يعني جسدي، سيتادير سو لافي. هذاك يعني شنو سو لافي؟ شنو هي سو لافي؟ كنضف ولا كنغسل لي مان بليزيور فوا باغ جور، كنغسل يديا بزاف ديال المرات باغ جور افيك دو. باش كنغسل يديا افيك شي حاجه وبالصابون. يعني شنو باش كنغسل يدي؟ كنغسلهم بالماء والصابون. وما الماء غتلقاوه هنايا فوالا افيك دو لو اي دو سافون. avec de l'eau et du savon. se doucher كناخذ الدوش ديالي، هي se doucher عندكم فيها الدوش. se brosser كنحكو. شنو كنحكو في نظركم؟ كنحكو سناننا. alors se brosser varié لا se brosser voilà ها هما les dents. se brosser les dents après chaque. من ورا شنو؟ après هي من بعد شنو؟ من بعد شنو كنغسلو سناننا؟ من بعد الوجبات ولا من بعد ما كناكلو؟ الوجبات ها هي après chaque repas. اي سابيي وكنلبسو افيك دي. اشنو كنلبسو في نظركم؟ لو فيرب سابيي شنو كنلبسو؟ افيك دي فيتمون. وكتلاحظوا بلي فيتمون عندي فيها اس وهنا كاينه دي، يعني راه ما نقدرش ندير مثلا لينيرجي ولا سونتي ولا شي حاجه. ردوا البال عندكم دي هنا اوتوماتيكمون الكلمه اللي غتكون هنا غتكون في الجمع. الوغ سابيي افيك دي فيتمون. propre. il faut également fournir à son corps une alimentation. voilà il faut également fournir خصنا نعطيو لو كور ديالنا الجسد ديالنا اون اليمونطاسيون. كيفاش غادي تكون؟ الوغ نحاولوا نضربوا على داكشي اللي جاوبنا عليه باش تجينا سهله. درنا سونتي، درنا لو، درنا لي دون، درنا مالادي، فيتمون، repas. الوغ بقات ليا فاريي، لينيرجي و اكيليبري.
alors كنعطيو il faut également fournir à son corps une alimentation كيفاش غتكون. alors غتلاحظوا معايا بلي alimentation مؤنثه يعني غندير هادي وهادي شي حاجه وشي حاجه une alimentation équilibrée et variée. فوالا ها هي انا عندي une alimentation une في المؤنث وهادو اللي بقاو لي كتلاحظوا حتى هما مؤنثين. alors une alimentation équilibrée et variée afin d'avoir de باش تكون عندنا شنو كتكون عندنا لينيرجي هي الطاقه. ملي كناخذوا واحد لاليمونطاسيون متوازنه ومتنوعه كتكون عندنا afin d'avoir de l'énergie et se protéger contre شنو contre alors pardon غادي راه ما درناهاش وضربت عليها et se protéger هي اللي بقات لينا contre des maladies راه ما درناهاش غير غلطت وضربت عليها. alors contre des maladies se protéger يعني كتحمينا ولا فوالا on se protège contre شنو كتلاحظوا بلي مالادي فيها اس وهذه عندي هنا دي فيها اس مفاهمين. يعني ديما فاش يعطيكم واحد النص وتبغيو تجاوبوا على الاسئله ولا تبغيو تجاوبوا تحطوا الكلمات في بلاصتهم واخا ما نكونش عارف المعنى ديال الكلمات نحاول نخدم بالعقل. عندي دي هنا الكلمه اللي غتكون هنا غتكون في الجمع. عندي اون اليمونطاسيون اون هذه مؤنثه الكلمه اللي غتكون هنا غتكون حتى هي مؤنثه مفاهمين. عاوتاني سو بروسي دي دون فوالا. الوغ هكا نكونوا جاوبنا على السؤال الاول. دابا غادي ندوزو التمرين الثاني. عطاوكم فيه construit deux phrases en employant les mots donnés. يعني عطاوكم شي كلمات وقال لكم باش دو كونستروير عطاوكم باش تكونوا ليا جوج جمل بهاد الكلمات اللي عطاوكم. الوغ الجمله الاولى عطاوكم فيتمون عطاوكم او وعطاوكم سو دوشي. فيتمون ملابس لو الماء وسو دوشي كناخذوا لا دوش. الوغ هنا عطيتكم الجمله الاولى تقدروا تكتبوا je change mes vêtements tous les jours يعني كنبدل الملابس ديالي كل نهار فاهمين. سينو الجمله الثانيه حتى هي تقدروا تكتبوها il faut se doucher avec de l'eau et du savon يعني خصنا ناخذوا الدوش ولا خصنا ندوشوا بالماء وبالصابون. هذا بالنسبه للجمله الاولى. نشوفوا الجمله الثانيه باردون شنو عطاوكم. الجمله الثانيه عطاوكم alimentation santé ou variée. alors alimentation هي التغذيه لا سونتي هي الصحه وفاريي كما شرحت لكم قبيله هي شي حاجه متنوعه. شنو ممكن نكتبوا. on peut écrire par exemple une alimentation variée évite toute carence en vitamines يعني واحد التغذيه متنوعه éviter quelque chose هي يعني كتفادى شي حاجه évite toute carence la carence en vitamines يعني النقصان في لي فيتامين c'est bon. sinon تقدروا تكتبوا pratique du sport pour rester en bonne santé يعني خصنا ولا كتخاطب شي واحد كتقول ليه مارس الرياضه pratique du sport باش تبقى بصحه مزيانه pour rester en bonne santé. alors شفنا الجمله الاولى شفنا الجمله الثانيه. دابا غادي نشوفوا التمرين الثالث. التمرين الثالث عطاوكم répond aux questions suivantes. عطاوكم سؤال مباشر وقال لكم جاوبوا على هذا السؤال. الوغ نورمالمون هاد الاسئله راه كنتو درتوهم في الدرس اللي كان عندكم يعني فاش كنتو كتشوفوا سونتي مالادي هاد الاسئله كلهم كانوا طرحوا ما جابوش لكم شي حاجه اللي هي جديده. السؤال الاول عندكم pourquoi faut-il se laver les mains علاش خصنا نغسلوا يدينا في نظركم pourquoi علاش. السؤال ديال pourquoi كنطلب لك السبب. ملي كنقول لك pourquoi مثلا ديما كنطلب منك السبب يعني علاش خصنا نغسلوا يدينا. on peut dire que il faut se laver les mains pour ne pas attraper des maladies يعني كنغسلوا يدينا باش حيت يدينا الا كانوا فيهم الميكروبات ولا هذا وكناكلوا بهم ما كنمرضوش. ندوزو دابا لبي. عطاوكم à quoi sert la vaccination. à quoi sert يعني علاش كتليق لينا لا فاكسيناسيون وكنا شفنا كو فاكسيناسيون هو التلقيح لو فاكسان تلقيح
سي بون يعني علاش الواحد كيتلقح pourquoi. alors la vaccination تقدروا تكتبوا la vaccination ولا elle sert à immuniser contre des maladies infectieuses. هذه حتى هي راه كنتو شفتوها في الدرس. on passe maintenant ل4. السؤال الرابع طلبوا منكم باغ l'intrus dans la liste. اشنا هو l'intrus باغ؟ قلنا باغ هي ضرب ولا شطب على l'intrus dans la liste. c'est quoi l'intrus؟ l'intrus هي واحد الحاجه اللي كتكون ما كتشبهش الاخرين. نعطيكم مثال. فاش كنقول لكم مثلا نتوما فوالا كلكم كتكونوا كتقراو في القسم ديال السادس وكنجيب معكم واحد تيقرا مثلا في القسم ديال الثاني ولا شي واحد كيقرا في البكالوريا ولا شي واحد ولا كتلقى كاع التلامذ 10 ديال التلامذ كيقراو في السادس وواحد تيقرا في الثاني. الوغ هذاك الواحد هو لانترو يعني هذاك هو اللي ما تيشبهش لكم فاهمين. ولا نعطيكم مثلا نعطيكم مثلث نعطيكم مربع نعطيكم مستطيل نعطيكم دائره ونحط لكم معاهم مثلا جو سي با نحط لكم معاهم باغ اكزومبل ريحه. الوغ شنو اللي ما كيشبهش ليهم؟ كتلقاو بلي مثلث ومربع ودائره ومستطيل هادو كلهم كيشبهوا لبعضياتهم يعني عندهم نفس شي حاجه كتجمعهم ولكن الريحه ما عندها حتى شي علاقه بهم. الوغ فاش كيطلبوا منكم دو كوشي لانترو يعني ديما كتضرب لي على شي حاجه اللي ما كتشبهش هذيك اللي في المجموعه فاهمين. الوغ هنا شنو عطاوكم لي فيتامين لي ليبيد اون ايكول لي غلوسيد لو سبور لي بروتيد. كتلاحظوا بلي هادو كاملين عندهم علاقه يعني بالتغذيه ولا بالصحه. ملي كتقول فيتامين ليبيد غلوسيد سبور وبروتيد هادو عندهم علاقه بلا سونتي مثلا. باغ كونطخ اون ايكول مدرسه ما عندها حتى شي علاقه بهاد لو تيم هذا فاهمين. الوغ فوز الي باغي اون ايكول. وندوزو دابا السؤال الخامس. عطاوكم ديكريغ اون فراز سور لا سونتي. هنا حاولوا تكتبوها من راسكم. كتب لي واحد الجمله على لا سونتي من راسك. ما قدرتيش تكتبها وهي نورمالمون خصكم تكونوا ابت خصكم تكونوا كابابل انكم تكتبوا واحد الجمله على لا سونتي. سينو تقدروا تستعنوا بهذه pour être en bonne santé يعني باش نكونوا في صحه جيده il faut avoir une alimentation saine et équilibrée. يعني باش نكونوا في صحه مزيانه ولا جيده خصنا ضروري تكون عندنا une alimentation ضروري تكون عندنا واحد تغذيه saine et équilibrée فاهمين. فوالا الوغ هكذا غادي نكونوا جاوبنا على التمرين الاول الثاني الثالث والرابع والخامس. غادي نكونوا وصلنا النهايه ولا لا فان ديال لا فيديو ديالنا. جيسبر انكم تكونوا استفدتوا.